حسين بشرفك من تجي جيب وياك باكيت جقاير لابوي، اسمه اخوة عمار. مرتضى، اقول لك صار لي ساعة ما خليت اسواق ما طبيت لها، ما خليت اعبر على البصره، ماكو. يا قل له ماكو هذا الجقاير، بالله دز له صورته. لك مرتضى، هذا مو اخت عمار، هذا اخت نرمين. مرتضى فشلتني باسواق بغداد كلها، شكل اسواق بغداد فشلت بيها، وافتر واقول لهم جقاير اخت عمار. مرتضى اسمه اكتمار. مرتضى فشلتني قدام زليخه، فشلتني قدام الكائنات الفضائيه. مرتضى اللغة العربية خطئيه، دمرتها. وبعدين هذا الجقاير منين جبتوه؟ اخر تكه كانت عند ابو لهب. مرتضى والله قلبي موتني، بس قولوا لي شنو الفتيله مالتكم؟